بصراحة الخدمة ديال الفرمليات تكلاصات في القائمة الاولى من المهن الاكثر عهرا عكس الطبيبات، ولكن في هذه القصة هذه غادي يكون العكس تماما. المهم انا السيمو دري ظريف ومحترم في ال secteur ديالنا، ديما انيق ومعلي في راسي باللباس، ديما الضحك النشاط الكوميديا كاينه في الدم، خرب هاد الريات ولكن خاطيني ال love، كنبغي الوالدة والله والخبز، خاطيني شي بليه. الخوادري ديالي فتح واحد الحانوت في الكراج ديال الدار، وبحكم انني كنحضي لي الحانوت بزاف كاع الناس ديال ال secteur كيعرفوني، والحانوت بصراحة كيعجبني انني نحضيه. السبب الاول كنجد فيه الويفي حيت دايرو في الحانوت، السبب الثاني الا جاني الجوع كنقصي اللي بغيت، السبب الثالث كندوز ليه la caisse كنهز تقريبا شي 20 درهم ولا شي حاجة، والسبب على الرابع واللي هو اهم سبب كيجيو ليه التيتيز كنجد معاهم الجماعة. اذا الحانوت هو اكبر قوة تجاري. واحد النهاريات جات عندي واحد الدريه، اش غنقول لك يا اخي، الفصاله كي دايرة، البوبس واقف تقول ختنا كراميل، ترماحه ما كبيرة ما صغيرة، لابسه واحد ال complet باين عليها خدامه وهزه شي وراق في يديها، الشعر زعر مخلط بالكحل والفيم rose. قالت لي please donnez-moi 4 يومي. انا بصراحة فهمت شنو قالت لي، اما باش نرد عليها بالفرنسي خوكم زرق، قلت لها سمحي لي مدام ما عنديش مع الفرنسي. السيدة ضحكات واحد الضحكة عندها السنان ديالها مستفين بحال البيانو. قالت لي ممكن تقول لي غير حنان بلا مدام. قلت لها متشرفين حنان، انا السي محمد والناس العزازين عليا كيعيطوا لي السيمو. قالت لي دابا انا شنو غادي نعيط ليك؟ قلت لها عيطي ليا غير السيمو. السيدة فرحات، هكا اللي خاصك دير باش تكسب ال client. المهم قالت لي عطيني 4 ديال دانون يومي، عطيتهم ليها. واحد الصوت عندها يا سلام، ام كلثوم في ايامها. صافي قالت لي السيمو انا راه جارتك ساكنة حداكم، نعتات لي الدار فين كاينه. بصراحة الشعر ديال الحنكاليس ديالي كيصفق بالفرحه. قالت لي بلي فاتحة عيادة هنايا. صافي عرفت انها طبيبه وساكنه بوحدها في الدار. صافي هي هذيك الدريه مشات وقالت لي السيمو مرة اخرى ان شاء الله ونتلاقاو، وهي تمشي وانا حاضي لها داك الطرف ديالها كيترعد بالمشيه. دازت واحد الساعة ديال المكانة كنت حاني راسي ومكونيكتي، حتى كنسمع في ال comptoir والسي محمد واش ما باغيش تبيع. نط لقيتها حنان، قلبي بصراحة كان غادي يسكت. قلت لها اهلا حنان لاباس عليك بخير، عرفتك ما سخيتيش بيا. السيدة كضحك قالت لي عطيني 2 خبزات و3 البيضات والكاشير. هي هذيك عطيتهم ليها وبقينا كنهضروا انا وياها وكنديو وكنجيبو في الهضرة. شوية قالت لي السيمو عندك الفيسبوك؟ قلت لها اه. المهم عطيتها الفيسبوك ديالي ومشات. صيفطات لي invitation وقبلتها في البلاصة بلا ما نفكر. مشيت direct للتصاور ديالها باش نشوف فين كانت. السيدة هي من فاس وقرات في فرنسا. صافي بقينا كندويو عادي. سولتها واش انتي مزوجه؟ قالت لي واش من نيتك، انا راه باقا صغيرة. داك النهار كان السبت هي ما خداماش. سديت الحانوت ومشيت تغديت وحليت تقريبا مع ديك الجوج. المهم بقيت كندوي معاها في الفيسبوك. قالت لي بلي كتحس بالملل. قلت لها صافي اجي عندي للحانوت جدو انا وياك الهضرة. قالت لي صبر واحد شوية ان شاء الله ونجي عندك. انا عارف حتى شي واحد ما كيجي مع ديك الجوج للحانوت. صافي بقيت شاد معاها الهضرة، الضحك النشاط. المهم زعمت عليها بزاف. قالت لي السيمو انت ظريف ومحترم ودخلتي لي لخاطري. وصلت ديك 4 ديال العشية ومشات في حالاتها. المهم دازت واحد السيمانة ديما الضحك النشاط ومرة مرة التعناب. عطاتني الواتساب ديالها. واحد النهاريات كنت في الدار والخوادري ديالي هو اللي كان حاضر الحانوت، وكتبات لي في الواتساب السيمو عافاك جيب لي الفرماج احمر الا كنتي مسالي. صافي ديتو ليها. دقيت عليها في الباب قالت لي السيمو غير دفع الباب راه محلول. دخلت وعطيتهم ليها. لقيتها لابسه واحد البيجامه، اش غنقول لك يا اخي، الفورمة عندها سماكه. بصراحة ديكارت قام بوقفاتي. المهم عطيتهم ليها وقلت لها نخليك راه غادي نمشي. قالت لي لا السيمو بقى معايا واحد شوية نطيبوا البيتزا وناكلوها بجوج. قلت لها ماشي مشكل مرحبا لالا. صافي بقيت معاها في الكوزينة كنهضروا وكنضحكوا. سولتها قلت لها حنان واش انتي دايرة شي relation؟ قالت لي كنت ولكن دابا لا، كنت كنبغي واحد السيد ولكن تفلى عليا. قلت لها كيفاش تفلى عليك؟ قالت لي عافاك السيمو ما كنبغيش ندوي في هذا الموضوع هذا. صافي دغيا بدلت ليها الموضوع وقلت لها شوفي المصيبة راه البيتزا غتحرق. صافي طابت البيتزا ومشينا للصالون. تغدينا وضحكنا ونشطنا ولعبنا واحد شوية. مدات لي البيتزا من يديها لفمي. بصراحة الحنكاليس ديالي غادي يخرج من بلاصتو. واحد شوية كتهرني وكنهرها. المهم بحال شي جوج مزوجين او لا مصاحبين. تصور معايا انا مستوني مع حنان، هو عيط لي الخراي ديال الخوادري، قال لي اجي حضر لي الحانوت. قلت لها حنان المهم نخليك دابا راه خاصني نمشي. قالت لي عافاك بقى معايا واحد شوية. قلت لها مرة اخرى ان شاء الله حنان، دابا راه غادي نمشي. المهم هي هذيك سلمات عليا بالوجه، قالت لي اعطيني وعد انك غتغدى معايا. قلت لها صافي ان شاء الله، الا ما كان عندي والو نتغدى معاك ان شاء الله. صافي هي هذيك مشيت حضيت الحانوت وكملت معاها في واتساب. ولات كتعنب وكتغازلني. قالت لي سيمو والله تا احسن دري نعرفو هو نتايا، ظريف بزاف ومتفهم وضحوكي. صافي تا انا قلت ليها حتى انت يا حنان زوينة بزاف وفورمتك واعرة ومتفاهمه. المهم بقينا شادين ستون وكندويو حتى الليل. كتعاود لي على المشاكل ديالها ولا قصة حياتها. قلت لها حنان نخليك دابا راه باغي الناس. صافي الصباح الحد ما فقدت حتى 11. غسلت وجهي وسناني ومشيت عند الخوادري. قلت ليه شوف انا راه ما مساليش اليوم باش نقابل لك الحانوت، راه عندي غرض وبلا ما تعيط لي عافاك. مشيت مباشرة عند حنان باش نتغدى. دقيت عليها في الباب وناري يا اخي، والسيدة دوخاتني، الشعر مطلوق وشوية د الميكاب خفيف على الوجه، واحد البيجامه حدا الركبة وشفافه وفي اللون ال rose. فاش شافتني جيت عندها فرحت بزاف. قلت لها حنان نهار على نهار كتزيدي تزياني، بينما ماماك كانت كتوحم على غوادالوبي فاش كانت حامله بيك. خوكم شبعان قصائد نزار قباني والمتنبي. بدات كتضحك وقالت لي ولاني راك مسطي، زيد دخل للدار ومرحبا بك، الدار دارك. صافي لقيتها مقاده دجاج محمر والشلايط والمناضه وال dessert. صافي تغدينا وكيف ما العادة كتوكلني وكنوكلها. نط هزات دوك المواعن وداتهم للكوزينه، عاونتها حتى انايا. صافي غسلاتهم ومشينا للبيت ديالها. شعلات ال PC ديالها وكتوريني في التصاور. ما حسيتش براسي حتى قلت ليها واش عندك تصاور ديالك في piscine اولا في البحر؟ قالت لي ولا اني ما كتحشمش. صافي وراتهم ليا، ناري يا اخي على فورما. قلت لها حنان فورمتك كتسطيني بزاف. قالت لي سيمو كنت حشم. قلت لها حنان ما خليتي لي فين نحشم، راه هادشي بزاف عندك. السيدة حسيت بها بحال كتمايل واحد شوية. قالت لي بلي كتعرف تشطح، وطلبت منها باش تشطح ليا. في الاول رفضات ولكن انا تقلقت منها. صافي واحد شوية خدمت واحد الاغنية خليجية، ناري يا اخي على شطيح عندنا، هبلاني قيماني وقتلاني. صافي ملي سالات قالت لي السيمو معاك كيدوز الوقت زوين بزاف. نعسنا في الناموسيه وجبدات ال PC ديالها ودارت لينا واحد الفيلم رومانسي كنتفرجوا. وهزيت ال PC درتو على ركابيه وجات واحد اللقطة في الفيلم ديال البوسان، كنتفرجوا وكنضحكوا زعما راه حشمانين. وهي بنت الرائعة عارفه داك الفيلم خربين فيها هز الرجلين. صافي هي ما حسات براسها حتى تكاد على صدري وكتفرج، وانا معنقها بيد وحده وكنتفرجوا بجوج، وفي نفس الوقت كنلعب ليها في شعرها. بصراحة هادشي كله ما عرفتوش كيفاش جاب بوحدو وحنا ما بيناتنا والو. واحد شوية شافت فيا وقالت لي بصوت حنين وكله سكسي، سيمو انا بغيتك. بصراحة انا تصدمت والدنيا دارت بيا، الحنكاليس ديالي وقف بحال شي عود. قلت لها شنو بغيتي؟ قالت لي انا بغيتك وصافي، فهمها كيف ما بغيتي. انا درت راسي ما فاهم والو من هادشي كله. قلت لها عافاك فهميني. قالت لي ماشي سوقي، فهمها كيف ما بغيتي. صافي بغات تنوض وانا نجرها من يديها وتكيت على الناموسيه وتلاحيت فوقها، سديت ليها فمها بيديا وهي بقات زاقيه وما دارت حتى مقاومة. شفت ليها في عينيها وقلت لها حنان انت كتعجبيني بزاف وفورمتك كتسطيني وبغيتك تكوني ليا بوحدي. صافي حيت يدي من فمها وبستها من فمها بوسه خفيفة. واحد شوية بعدت عليها وهي تقول لي مالك، رجع كمل شنو كنتي كدير. بصراحة فاش قالت لي هكا جعرت وتلاحيت عليها بحال شي بحر هايج الى قليل الهيجان. المهم دخلنا للماتش الهورنوغرافي وختنا كتبان ليا professionnelle. انا على بالي الفرمليات كيموتوا على كوجاك، ولكن هاد ختنا هادي قالت لهم ما كتعرفوا والو، كراميلا موستاتيلا. حتى انا خدمت مع ال mode ديالها جوني سينس. صافي ملي سالينا تكينا بجوج وكتبوس فيا بواحد الطريقة غريبة بزاف بحال شي بحر هايج. قلت في خاطري. واش هادي عزيز عليها الهندكه ولا شنو؟ سولتها حنان واخا نسولك واحد السؤال. قالت لي oui حبي. قلت لها علاش درتي معايا بحال هكا؟ قالت لي انا بغيت هكا حيت انت كتعجبني وشخصيتك زوينة بزاف. قلت لها غير هادشي صافي؟ بيني وبينكم كنت كنتسنى تقول لي كنبغيك ولا شي حاجة بحال هكا. قالت لي وشنو بغيتي يكون من غير الاعجاب؟ قلت لها صافي لالا ماشي مشكل. المهم بقينا كنفلورتيو شي نص ساعة ديال المكانة وما كتقنعش بنت الرائعة. صافي مشيت للصالون باش نجيب التليفون ديالي، هزيتو لقيت 20 appel ديال الخوادري. وصلت تقريبا الساعة 5:30 ديال العشية. كاع هادشي داز بالزربه، لا ما يمكنش. لبست حوايجي بالزربه وقلت لها حبيبه نخليك دابا راه غنمشي. المهم سلمت عليها ومشيت مباشرة كنجري عند الخوادري، لقيتو كافر بالبيان. قال لي قلتي لي ساعتين سقتي في النهار. قلت لها غير سمح لي وصافي راه نسيتك والله. قال لي دابا غير سير تقهود من حدايا. قلت ليه الخوادري شي 20 درهم الله يكبر بيك. شاف فيا وقال لي سير تقهود حسن ليك. شفت فيه قلت ليه ماشي مشكل سيدي مرحبا. المهم هي هذيك مشيت في حالي للدار وطلعت قصيت. قالت لي الوالدة فين كنتي؟ قلت لها غير عند واحد عشيري. قلت لها الوالدة عطيني واحد 5 دراهم الله يكبر بيك. قالت لي سير عند خوك يعطيها ليك. قلت لها راه ما بغاش. صافي الوالدة عطاتني 10 دراهم على ضدو، تميت نازل وكنلعب بديك 10 دراهم باش يشوفها. نزلت من حداه وما دويتوش، تميت غادي وعيط ليا السي محمد اجي اجي. مشيت عنده قلت ليه اش باغي؟ قال لي تسخر ليا. قلت ليه لا ما باغيش، ومشيت في حالاتي وما دويتوش. صافي مشيت للبلياردو وتلاقيت مع شي عشراني تماك، بقيت حتى لديك 12 ومشيت قصيت عند واحد اللحية كيدير الشوايه. رجعت للدار لقيتو زد الحانوت وطلع للدار، جبت الساروت خشيتو وانا نلقاه ساد من الداخل. ولد الفصيقه بغى يردها ليا، بغاني باش نعيط ليه ونطلبو يسمح ليا باش يحل ليا الباب. صافي انا قلت بيني وبين راسي والله ما نعيط ليه ويديه في بوعلام. بقيت كنفكر وقلت هذا الرعواني هذا غادي يخليني نبات برا. هزيت التليفون ديالي باش نعيط ليه وانا نقول بيني وبين راسي والله ما نعيط ليه، وفين ما بغات تخرج وغي تخرج. بقيت غادي وكنفكر واحد شوية، طاحت ليا حنان في البال. قلت شنو غادي ندير؟ غادي نمشي لعندها، ولكن الا قلت لها خويا سد عليا غتقول بينها وبين راسها هذا شي برهوش. قلت غنمشي نجيب لها شي كاسكروط من عند اللحية ونديرها سبه. هي هذيك. مشيت كنجري لعند اللحية، شريت واحد الكاسكروط ودرتو في papier aluminium وتميت جاي لعندها. دقيت عليها بشوية ولكن هي مخلوعه. قالت لي شكون؟ قلت لها حنان حلي انا راه غير السيمو. حلات وقالت لي السلام بخير ياك شي باس ما كاين؟ قلت لها ça va الحمد لله، غير كليت واحد النصيص ديال الكفتة وقلت مع راسي ياك ما تبغي تاكلي. قالت لي شكرا بزاف الزين ديالي. المهم هي هذيك عطيتو ليها، شافت فيا وقالت لي واش غتبقى برا؟ دخل للدار. الجملة الاسطورية اللي كنت كنتسناها بكل فرح. صافي هي هذيك دخلت للدار لقيتها كانت كتكتب شي لعيبات. مشينا للبيت وقصات داكشي كله وهي تقول لي سيمو كنتمنى تبات معايا هاد الليلة هادي وندوزوها زوينة. قلت لها مرحبا ولكن الا قدرت نحقق لك هاد الامنية هادي. قالت لي بكل فرح عافاك السيمو عافاك. قلت لها تسناي. هزيت التليفون ديالي ودرت راسي كنعيط للخوادري. قلت لي الو خويا راني غادي نبات عند واحد عشيري. صافي غير زدت الباب، هي فرحات وانا اكثر منها. كنت في الاول كنقلب غير فين نبات، ولكن دابا غادي نبات وندوق الحلويات. قالت لي حبي دابا انت ديالي بوحدي. قلت لها oui تنتي ليا بوحدي. السيدة كضحك قالت لي اش بالك في شي فيلم؟ قلت لها مرحبا بكل فرح. جبدات ال PC ديالها. قلت لها فاش رقصتي ليا اول مرة رقصتي ليا كصديقه، دابا بغيتك ترقصي ليا كحبيبه. السيدة خرات بالضحك قالت لي ما يكون غير خاطرك. حلات الماريو وجبدات واحد اللبيسه ديال الراقصات، داكشي ديال شخبات شخابيط. قالت لي بلي كانت في شي معاد ديال الرقص في فرنسا. قالت لي اش من اغنية بغيتيني نشطح لك عليها؟ بديت كنفكر وانا نتفكر واحد الفيديو ديال واحد المغربية كتشطح لواحد الخليجي ومخدم disque خليجي، ولكن خونا عطيها الصرف، انا غتشطح ليا لكن ب0 درهم. قلت لها ديري ال disque ديال قلبو قلبو وين وين. درت راسي خليجي لاول مرة، تكيت وهي كتشطح واحد الشطيح عندها يا اخي راه بزاف، شاكيره في الايام ديال 2013. من بعد دخلنا انا وياها في واحد الممارسة هورنوغرافيه وما سالينا حتى 6 ديال الصباح. مشينا دوشنا بجوج. ونعسنا. ما ضربتني الفيقه حتى 11 ديال الصباح، لقيتها حدايا، نضنا بجوج وفطرنا بجوج. هي هذيك. مشيت للدار، قال لي الخوادري فين نعستي؟ قلت ليه في الشارع. السيد كيضحك، قال لي راني عارفك ما بتيش في الشارع، راه وصلوا لي اخبارك. قلت ليه كيفاش؟ قال لي راه جابوا لي اخبارك بلي بتي البارح عند طبيبه حنان. قلت ليه راه غير طلقوها عليك. قال لي واش نكذب عيني اللي شافتك؟ قلت ليه دابا ما ولاش شافوني، انت اللي شفتيني. قال لي شوف هذاك الزامل، راه انا اللي شفتك وتبعتك البارح حتى دخلتي لعندها. قلت ليه عين الحسود فيها عود، مشيتو خليتو غادي تفقس. المهم هي هذيك. طلعت للدار وسلمت على الوالدة، قالت لي فين كنت ولدي؟ قلت لها عند عشيري صلاح، بقينا كنحفظو حتى نعسنا. صافي تميت نازل، لقيت الطبيبة حنان في الحانوت، وداك الحنكاليس ديال الخوادري كيتعنب عليا. شافت فيا وسلمات عليا، قلت ليها اهلا حنان، لاباس عليك بخير؟ والسيد غادي تفقس وقيلا مزعوط فيها. المهم كل ليلة كنخليهم حتى كينعسوا، وكنمشي عند حنان بالليل كندوق ليها الحلويات ونبات معاها. واحد المرة قالت لي بلي خوك راه ديما كيتبسل عليا وباغيني ندير معاه شي حاجة، راه كل ما كان خوك كون درت ليه شي فضيحة هنا في ال secteur. قلت لها لا راه خويا هذاك، واش تسطيطي تشوهيه. المهم من ديك الوقيته وانا ديما الحلويات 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 مع الطبيبة حنان، حتى جا واحد الوقت اللي مشات وما بقيت عارف عليها والو. المهم الاخوة اللي عجبته السطوريه ما ينساش يخلي واحد like ويتابونا في القناة ديال نزار بوي ويبارطاجي مع عشرانو. يتوب عليكم كاملين.